السلام عليكم الزينات المسمومات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة وعافية. اليوم جبت لكم كيكة الشوكولا لمحبي الشوكولا غير بحبة بيض. Voilà، نروحو نبريباريوها كيف كيف. Donc هنايا pour la préparation تاع الكيكة عندنا حبة بيض، عندنا قرصة ملح وكاس زيت، كاس سكر وكاس حليب. قلنا عندنا قرصة ملح، حبة بيض، كاس سكر، كاس زيت وكاس حليب. Voilà، نخلطو بال batteur ولا بال fouet، نخلطو غير هكا، نخلطو كلش مع بعض. ونضيفو كاس ونص تاع الفارينة وكيس ونصف تاع الخميرة الكيميائية. كيس ضفتو مع هاد الكاس تاع الفارينة، والنص كيس نخلطو مع النص كاس تاع la farine اللي بقالي. Voilà، نخلطو كلش بال batteur ولا بال fouet بلا ما تكسروا ريسانكم تروحوا تخلطوا هادي البياض وحده والصفار وحده. نخلطو كلش مع بعض وتخرج لنا كيكة الله الله بالطبع والشان. هنايا ضفت زوج مغارف كبار تاع الكاكاو. الا حبيتو تخرج لكم foncée اكثر واكثر وفيها ريحه الشوكولا اكثر واكثر، زيدوا ضيفوا المغرف الثالث. Voilà، بعد ما كملنا خلطنا كامل، نخلطو هكا، نروحو نديرو في السنيوه تاعنا. نتوما خيروا le plateau اللي حبيتو، دهنوه بالزيت والفرينه، حطوا الخليط تاعكم تما، ديروه في ال four على 180 درجه، طيبوه غير من تحت. كي طيب لكم شعلوا لها من الفوق. الا عندكم ال four ventilé غير تشوفوها تنفخت شعلوا لها ال ventilateur باش طيب لكم كامل الجوايه بلا ما تحرق لكم. Voilà، بعد ما طيب لنا الكيكه تاعنا نطفو عليها، نخلوها داخل ال four تبرد لنا. نروحو نبريباريو la ganache اللي رايحين نديروها من الفوق. Donc انايا هنايا درت 200 غرام تاع la crème liquide تاع Fondelice اللي نحب بزاف هاد la marque، parce que la crème fraîche تاعهم، la crème liquide تاع la cuisine ولا تاع la pâtisserie تطلع بالخف وسهلة في la préparation تاع الوصفات. Voilà، نحطو 200 غرام تاع la crème liquide في النار حتى تغلي لنا، ونحطو عليها 150 غرام تاع الشوكولا. من بعد نبقاو نخلطو حتى تتخلط هذيك الشوكولا، تذوب لنا كامل مع هذيك la crème، نحطوها de côté. هاي ليك الكيكه بعد ما طابت لي، نحكموها نتقبوها كامل بال cure-dent ونروحو نبريباريو la sauce اللي نسقيوها بها باش نتختخوها الله الله تخرج لنا بالطبع والشان مشمخه وطريه. Donc واش درت في la sauce تاعي اللي شمخت بها الكيكه؟ حطيت كاس حليب، زوج مغارف كبار تاع الكاكاو المر، وثلاث مغارف كبار تاع السكر، حطيتهم فوق النار. من بعد درت عليهم شوية زبدة، تقدروا تستغناو على هاد على الزبدة bien sûr. ديروا الخليط تاعكم فوق النار ومن بعد تسقيو الكيكه تاعكم، تخلوها تبرد، تخليوها تبرد ومن بعد ديروا لها la ganache تاعكم اللي كنتو درتوها ب la crème liquide والشوكولا. هاي ليك بعد وتخلوها تبرد، تتقدم باردة surtout في هذا الصيف، تاكلوها الله الله، surtout الا كليتوها في ال calme والبروده. ما نقولكمش، شوفوا كيفاش خرجت لي الله الله مشمخه، تجيب طرية الشوكولا، ريحه الشوكولا فيها. لعشاق الشوكولا رايحين تدعيوا لي بالخير. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo و la recette، شهيتكم في الجنة. ما عليا غير نقول لكم امسية طيبة والسلام عليكم.